امير، ايش تسوي؟ تخبلت انت؟ ايش تسوي؟ شنو هذا؟ انا اراويش حسوي. امير، الله احرق نفسي اليوم. الله يخليك اترك من ايدك، ايش تسوي؟ تخبلت؟ مو تقولي لي ما اريدك؟ مو تقولي لي ما احبك؟ امير الله يخليك، ده ما يصير اتشاقى وياك، ده يعني ادلع عليك شوي. الله يخليك حبيبي، انا ما احبك امير، الله يخليك انطيني الجداحه. ايش دا تسوي؟ ايش دا تسوي؟ دا اشرب مي. ايش بيك؟ مي؟ مي بابا، شو عبالك من صدق ححرق نفسي عليك؟ شنو النمونه انتي؟ انتي نمونه. والله ما تستحي. يا فدوى، ما صوتك، وخر عني. لا وخر منا. تعال يا حبيبي. لا والله هسه والله يجيب نفسي. اموت بيك يا الغالي، غير انت النفس مالي، عشقك يا قمر عالي، عشق موت عشق موت ولا صوت بعدك يا هلا واسماله، واحبه وعيني تجماله، ازعل منه ورجاله، ولا صوت ولا صوت. لا تنسى روحي لو يموتوها، هم وحسرة يملوها، ما رادوا ينسوها. تنسى.